بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا حسيب، يا الله يا حفيظ، يا الله يا شكور، يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور. بسم الله والحمد لله، بسم الله والشكر لله، بسم الله والقدرة لله، بسم الله والملك لله. يا الله يا حسيب، يا الله يا حفيظ، يا الله يا شكور، يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت. يا الله يا حسيب، يا الله يا حفيظ، يا الله يا شكور، يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور. بسم الله والحمد لله، بسم الله والشكر لله، بسم الله والقدرة لله، بسم الله والملك لله. يا الله يا حسيب، يا الله يا حفيظ، يا الله يا شكور، يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب
يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور. بسم الله والحمد لله بسم الله والشكر لله بسم الله والقدرة لله بسم الله والملك لله. يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور. بسم الله والحمد لله بسم الله والشكر لله بسم الله والقدرة لله بسم الله
والملك لله. يا الله يا حسيب، يا الله يا حفيظ، يا الله يا شكور، يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور، يا غفور يا شكور، يا رب يا غفور، يا رب يا غفور، يا رب يا غفور، يا الله يا شكور، يا الله يا شكور. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت.